السلام عليكم. في الحلقات اللي فاتوا شفنا كيفاش بدات حركات الإصلاح الديني في أوروبا وكيفاش انتقلت للعالم الإسلامي، وكان من الطبيعي أنه يكون عندها انعكاسات في بلادنا في المغرب. ولكن قبل ما نتكلموا على انعكاسات ما عرف بالنهضة العربية على المغرب، ضروري نوقف على واحد النقطة مهمة جدا، وهي أن محاولات الإصلاح الديني في المغرب ما بداتش مع تأثير الأفغاني وعبدو على المنطقة، بل كانت محاولات قبل ذلك، ولو أنها ما كانتش بحجم حركات الإصلاح الديني اللي في أوروبا مثلا، وكانت في أغلبها محاولات فردية، إلا أن في سياقها تعتبر حركة إصلاحية وتستحق منا أننا نوقف عندها. منها مثلا حركة الفقيه بن عرضون المالكي اللي كان في القرن السادس عشر الميلادي بمدينة شفشاون، واللي كانت له فتوى مشهورة معروفة بفتوى الكد والسعاية، تتعطي المرأة الحق في مطالبة زوجها بعد الطلاق بنصف ما يملك مقابل داكشي اللي ساهمت به من مجهود بدني أثناء فترة الزوجية، وكذلك الأمر عند وفاته قبل قسم التركة والميراث. وهي الفتوى اللي لقات معارضة شديدة من طرف فقهاء فاس خصوصا، واعتبروها مخالفة لشرع الله، ولكن ابن عرضون كان تيشوف أن الأسرة هي مدخل أي إصلاح. مدونة الأسرة في 2004 غتعتمد على فتوى ابن عرضون في قضية الكد والسعاية. من هذه المحاولات أيضا حركة الحسن اليوسي اللي كانت في القرن السابع عشر الميلادي، ابن قبيلة يوسي الأمازيغية، واللي عاش في ظل اضطرابات سياسية وأوضاع خاصة في المغرب، ورغم ذلك كانت ملامح الحركة الإصلاحية ديالو واضحة. حارب الجهل بكل قوة، انتقد أوضاع التعليم في وقته، وكان يعتبر في ذاك الوقت التعليم أساس كل شيء. تكلم عليه بزاف في الرسائل ديالو، ارسل رسائل خاصه للسلطان باش يتكلم ليه على وضع التعليم وينصحه بتعليم اهل الباديه وعدم تركهم عرضه للجهل. هذا الشيء في القرن السابع عشر الميلادي. حارب الخرافه، حارب الشعوذه، تصدى لهم بكل قوه، حرض عليهم السلطان لانه كان يشوف فيهم واحد من اكبر اسباب التخلف، كما كان من اكبر المدافعين على العداله الاجتماعيه وتوزيع الثروات. بعد ما ظهرت حركة الإصلاح الديني في العالم الإسلامي خصوصا بمصر مع الأفغاني ومحمد عبدو، كان من الطبيعي وصول أثر هذه الحركة للمغرب، اللي كان هو أيضا تعيش التخلف وأوضاع مزرية جدا. وكان المغرب بعد معركة إسلي اللي كانت ضد فرنسا سنة 1844، واللي كشفات على الضعف المغربي أمام الغرب، مما حدا بعدد من السلاطين أنهم يقوموا بعدد من الإصلاحات العسكرية والسياسية. ولكن حركة الإصلاح الديني ما يمكنش نتكلموا عليها إلا مع أبو شعيب الدكالي، اللي عاش في النصف الثاني للقرن التاسع عشر ومن النصف الأول للقرن العشرين، واللي قضى واحد المدة في مصر وتأثر بأفكار محمد عبدو. ولما رجع للمغرب على عهد السلطان عبد الحفيظ، غيتمكن من أنه يكون جيل من تلاميذه اللي غيكون لهم دور كبير في تأسيس ما عرف بالسلفية الوطنية، واللي كان لها دور مهم في توعية الناس والرفع من حقوق الإنسان خصوصا المرأة والمطالبة بحقها في التعليم. من أبرز تلاميذه بالعربي العلوي اللي كان المغاربة يسميه بشيخ الإسلام، وكانت له مكانة كبيرة رسميا وشعبيا وأفكاره جد متقدمة. كان بالعربي العلوي في هذاك الزمن تيرفض بزاف ديال الأحاديث اللي تخالف العقل ولو تكون في أصح الكتب الحديثية، وكان تيعارض موجات الحجاب القادمة من الشرق، وتعتبر الفوائد البنكية ليست من الربا، وكان عنده قبول ومكانة كبيرة عند الناس. من رواد هذه الحركة أيضا الحجوي التعالبي، المختار السوسي، ثم علال الفاسي، كلهم كانوا جزء من حركة إصلاحية دينية عرفها المغرب، ونجات ما عرف عند المغاربة بفقه المقاصد، حتى تعرف المغرب بهذا العلم والناس ديال المشرق خداوه منه. المقاصد تنقصدوا به عدم الوقوف على النصوص بحرفية، ونتعاملوا معها بمنطق المصلحة وشنو في صالح الإنسان فردا وجماعة. للأسف الشديد أن هذه الحركة حتى في المغرب ما كملاتش المسيرة ديالها وما تمراتش الجهود ديالها كما كان مسطر لها بفعل أسباب سياسية ماشي الوقت المناسب للتفصيل فيها. ولكن اللي كان بعدها هو الغزو اللي تعرض له المغرب من طرف الفكر الوهابي اللي اخترق المجتمع المغربي، وكانت آثاره مدمرة وتسببت في ظهور موجات التطرف اللي كان ممكن تفاديها لو أن الحركة الإصلاحية اللي عرفها المغرب خدات فرصتها، خصوصا أن عوامل النجاح فيها كانت أكثر مما هو في المشرق،
بفعل تاريخ المغرب الخاص في الانفتاح والتكيف مع الأعراف والعادات، بعيدا عن التشدد والتزمت اللي كان في الجهة الأخرى من العالم الإسلامي. في أمان الله.